أهلا بكم في Tell Me How. This is part 3 video for the solution for the November 2018 paper 1 Cambridge examination. كنا في الفيديو اللي فات وقفنا عند question number 28 and we'll proceed from this question we have right now, which is question number 29. Question 29 says that you have a battery of electromotive force EMF 10 volts that is connected to a resistor. طبعا احنا عارفين الباتري is the source of charges that move through the circuit if you have a circuit in hand. A resistor is the load that you're using. Load معناها ايه؟ معناها اللمبة مثلا او اي appliance that you're using اللي بتشغل منه اللي بيشتغل بيها الباتري اللي عندي. فانا الباتري دي ممكن اشغل بيها لابتوب، ممكن اشغل بيها تلفزيون، ممكن اشغل بيها لمبة، اي حاجة من الحاجات دي بنسميها resistors because or we can call them the load عشان هي الحاجات اللي بتسحب التشارجز. فالتشارجز بتطلع من الباتري بيبقى عندها فولتج معينة. فولتج يعني energy by the way. الفولت هو الانرجي that is given to each charge. فممكن نقول ان الفولت is the energy per unit charge. يعني انا ممكن اكتب ان ال V equals to the energy per unit charge. خلاص الانرجي per unit charge هنسمي التشارج Q. الانرجي طبعا اليونت بتاعتها جول والتشارج اليونت بتاعتها C capital which is coulomb. فاليونت بتاعت الفولت ممكن نقول ان هي جول per coulomb. تمام؟ يعني معنى كده ان كل تشارج طالعه من عندي من هنا، كل تشارج which is can be negative or positive طالعه من هنا. طبعا اللي بيطلع من هنا ده البوزيتيف سايد واللي بيرجع للنيجاتيف تاني، والنيجاتيف الكترونز بتمشي الناحيه دي. كل يونت تشارج طالعه من هنا شايله 10 جولز. خلاص؟ فالفولت معناها الانرجي given to each charge not each electron. الالكترون شايل تشارج معين. اوكي؟ في كميه من التشارج معينه الالكترون شايلها. كل تشارج شايله 10 جولز، والالكترون اللي بيجي من هنا او التشارج اللي بتيجي من هنا لما بتخبط في الريزستور ده بتديله كل الانرجي اللي عندها. تمام؟ فالانرجي دي كلها بتروح للتلفزيون او اللابتوب بتاعك عشان يشتغل، وبعد كده بترجع تاني للباتري ومعاها زيرو انرجي. بترجع تاني للباتري مع زيرو انرجي، والباتري بيبدا يدي another electron يطلع ويدي كل الانرجي بتاعته which is 10 joules per coulomb للريزستور ويرجع تاني until the battery wears out. لحد ما البطاريه تخلص، ساعتها بتقول ان البطاريه خلصت تروح جايب بطاريه جديده. فكل اللي بتعمله البطاريه ان هي بتطلع الكترونات معاها انرجي. الانرجي دي ممكن تقول ان هي 10 فولت او 10 جول بير كولومب. وكل ما تزود الفولت بتاع البطاريه ده كل ما يبقى انت عندك انرجي اعلى طلع بيها التشارجز بتاعتك اللي بتروح تشغل اللود. تمام؟ فهو بيقول لك ان انا عندي تشارج طلع من هنا، التشارج دي 2 كولومبس. التشارج اللي شايلها عندي 2 coulombs that passes through the resistor. اوكي، فهو بيقول لك how much work is done as the charge passes through the resistor. احنا عارفين ان الفولت equals to the energy given per unit charge. طب انا عندي لكل unit charge واحده انا بديلها 10 جولز، يبقى معنى كده لو انا عندي 2 charges 2 coulombs هيبقى عندها كام؟ كل اللي هنعمله نضرب 2 في 10 لان انا التشارج الواحده شايله 10 جولز او 10 فولتس، يبقى ال2 كولومز هيشيلوا 20 فولت او 20 جول. فالاجابه بتاعتنا هتكون دي. السؤال اللي بعد كده question number 30 بيقول انا عندي 3 identical resistors. 3 identical resistors. احنا قلنا الريزيستورز دول هم اللودز. اللودز يعني ايه؟ يعني ممكن نقول انه اللابتوب، الموبايل، اي حاجه بتسحب charges. تمام؟ فانا عندي 3 identical resistors that are joined in series to a cell. طالما قال identical resistors يبقى مش هنقدر نقول ان واحده تلفزيون وواحده موبايل وواحده مثلا لابتوب. لا، انا عندي 3 identical يبقى لازم الثلاثه يكونوا of the same type او عندهم نفس الريزيستنس بالظبط. فممكن نقول انا عندي 3 لابتوبس جنب بعض I'm connecting them in series. in series يعني جنب بعض. و بيقول لك ان انا حاطط فولت ميتر. الفولت ميتر ده بيقيس الفولت الفولتج دروب between any two points on the circuit. فهنا حاططها ما بين الاثنين دول اللي في الاخر. المفروض ان هم 3 identical resistors يعني 3 لابتوبس مع بعض مثلا، تخيلها ان هم لابتوبس. بيقول لك ان الفولت الريدنج هنا is 8 and is asking you what is the reading on the voltmeter number P اللي هو ده and what is the EMF of the cell. عايز اعرف السيل نفسها او الباتري اللي عندي دي ال EMF التوتال بتاعها كام. احنا لو فاهمين من السؤال الاولاني ان احنا فاهمين ان الفولت
supplied by the battery هي عبارة عن الانرجي that is given to each unit charge، يعني هي جول per coulomb. وقلنا ان الالكترون بيطلع من هنا بيدي كل التشارجز بتاعته او كل الانرجي بيدي كل الانرجي بتاعته لللود، ولازم وهو راجع يرجع معاه زيرو انرجي. ما ينفعش يرجع معاه انرجي خالص، لان النيجاتيف بورت اللي هنا ده الانرجي بتاعته زيرو، والبوزيتيف بورت الناحيه الثانيه الفولت عليه مثلا لو الباتري دي 10 فولتس يبقى يكون عليه 10، بحيث ان البوتنشال ديفرنس از 10 ماينس 0. فالالكترون اللي بيطلع من هنا معاه انرجي 10 فولتس فور اكزامبل بيرجع تاني معاه زيرو، يبقى معنى كده ان هو لازم يدي كل الانرجيز بتاعته لللودز اللي موجوده في النص هنا. طيب الباتري مثلا معاه 10 فولتس، فهيجي هنا هو عارف الباتري قبل ما يطلع ان انا عندي 3 لودز. في المساله اللي فاتت انا كان عندي 1 لود، فاداها كل الانرجي بتاعته بحيث ان هو يرجع معاه زيرو انرجي. انما في الحاله دي انا عندي 3 لودز connected in series، فالالكترون هيمشي من هنا هيعدي هيلوز سم انرجي لللابتوب الاولاني ده، هيجي هنا ما ينفعش يكون معاه زيرو انرجي، لازم يدي حاجه لده ولازم يدي حاجه لده، وبس لما يخلص ده يرجع تاني بزيرو. فمعنى كده ان هو لما يعدي على اللود الاولاني هيسيب شويه انرجي عشان يديها للود التاني، ويسيب شويه انرجي تانيين للود التالت. في الحاله دي ال 3 loads are identical، فده معناه ان الالكترون هيدي كل واحد انرجي قد التاني. لو كان الريزيستور مثلا الاخير عنده ريزيستنس اكبر بكتير، يعني اللود عالي جدا، مثلا حاطط لابتوب ولابتوب بعد كده حاطط تلفزيون مثلا او حاطط ثلاجه، فهي الالكترون ده ذكي، كل اللي هيعمله ان هو هيدي لده شويه انرجي صغيرين، وهيدي لده شويه انرجي اكبر شويه. لو ده مثلا لو ده الموبايل وده لابتوب فهيدي لده انرجي اعلى، ان اللابتوب بيحتاج انرجي اكتر من الموبايل. وبعد كده لو في ثلاجه يروح مدي كل الانرجي الباقيه بتاعته للثلاجه، فهو بيوزعها على حسب اللود. انما في الحاله دي انا عندي اللودز الثلاثه ايدنتيكال، فهيدي كل واحد قد التاني بالظبط في الحاله دي. خلاص، فانا عندي هنا لو هو شايل 10 فهيدي ده 3.3 وده 3.3 وده 3.3 بحيث ان هو يرجع معاه زيرو. فهو لو الاولاني ده اداله مثلا، لو احنا بنقول خلينا نقول ان الباتري دي مثلا 9 فولتس، فهو جاي الكترون طالع من هنا مع 9 فولتس، جاي هنا لقى 3 لودز والثلاثه ايدنتيكال، فلازم الشير بتاعهم هم الثلاثه يكون ايدنتيكال، فهيدي ده 3 وده 3 وده 3. فيجي هنا معاه 9 فولت هيدي منهم 3 هيتبقى عنده 6، هيجي هنا للتاني هيدي منهم 3 لده هيتبقوا عنده 3، هيجي في الاخر يدي ال3 اللي اتباقيين عنده للود الثالث ويرجع بزيرو تاني، وبعد كده الباتري يطلع انذر الكترون وتفضل العمليه شغاله لحد ما البطاريه تخلص. طيب في الحاله ان الباتري دي مطلعه 9 فولت، اللي بيعمله الفولت ميتر ده ان هو كل اللي بيقيسه هو بيقيس البوتنشال انرجي دروب او الفولتج دروب. فالالكترون اللي جاي من هنا معاه 9 فولت هيدي لده 3 هيتبقى عنده هنا 6، فالفولتج دروب كان كام؟ كان 3، يعني كان معاه 9 طلع من هنا معاه 6 فساب كام؟ ساب 3. فالفولتج دروب او الانرجي ديفرنس كان من 9 ل 6، فنقول ان هو حصل دروب هنا 3 فولت، فده الريدنج اللي هيكون هنا. طيب هو دخل من هنا معاه 6 فولت، ادى لده 3 وادى لده 3 ورجع بزيرو، فالفولتج دروب من النقطه دي للنقطه دي عباره عن المجموع of the voltage drops of the first resistor and the second one. فانا متوقع ان الفولتج دروب بتاع الكيو ده هيكون مثلا 6، وبعد كده الالكترون يرجع من هنا تاني معاه زيرو للباتري. طيب هل في الحاله دي السيل دي مطلعه 9 فولتس؟ الاجابه لا، ان هو احنا لسه مش عارفين هي 9 فولتس ولا لا. هو الحاجه الوحيده الجيفن عندك ان الفولت ميتر الريدنج بتاعه هنا از 8 فولت، يعني الفولتج دروب من هنا لهنا 8، ودول ايدنتيكال، يعني كل واحده منهم 4، يعني دي خدت 4 ودي خدت 4، وطالما دي ايدنتيكال يبقى دي كمان هتاخد 4. فممكن نقول ان طالما الفولتج دروب المجموع بتاع الاثنين دول بيساوي 8 فولت، يبقى دي لازم تاخد 4 فولت ودي لازم تاخد 4 فولت لان هم ايدنتيكال، وطالما الثالثه كمان ايدنتيكال فالفولتج دروب كمان هنا هيكون 4 فولت، فبالتالي مجموع الفولتج دروبس الثلاثه دول هيكون 12. فلازم الالكترون اللي جاي من هنا يكون معاه اساس ال 12 فولت، يخسر من هنا 4 يتبقى معاه 8، يخسر من هنا 4 بعد كده يخسر من هنا 4، فيحصل فولتج دروب توتال 8 ويرجع تاني بصفر. فده معناه ان التوتال فولت في الاول هو عباره عن 12 فولت. فانا عندي هنا 12 فولت. نبدا بقى نشوف السؤال بيطلب ايه. فبيقول لك what is the reading on the voltmeter P and what is the EMF of the cell. طبعا احنا جاوبنا السؤال ده خلاص، احنا عرفنا ان البي شايله 4 فولت ده الفولتج دروب، وان السيل شايله 12 فولت، فالاجابه بتاعتي هنا هتكون بي 4 و12
ودي الحل بتاع question number 30. السؤال اللي بعد كده سؤال برضو عن electricity. بيقول the power of an electric heater is 3 كيلو وات. احنا بنتكلم هنا عن electric heater as a load، يعني الهيتر هنا بيشتغل as a resistor برضو. The heater is switched on for a time of 2 hours and 30 minutes. يعني هو اشتغل تقريبا ساعتين ونص. وبيقول لك ان the cost of using the heater for this time is 120 cents. C دي تقريبا stands for cents. Whatever. C is a unit for money. فهو شغل الهيتر which is 3 كيلو وات باور لمدة ساعتين ونص، ودفع فاتورة 120 سنت فاتورة الكهرباء على الاستخدام لمدة ساعتين ونص للإلكتريك باور، للإلكتريك هيتر بتاعه. فهو بيقول لك إذا كان اللي دفعه ده 120 سنت، طيب عايز يعرف ايه الكوست بتاع ال 1 كيلو وات اور انرجي للمكان ده. طيب احنا عارفين ان الانرجي عامة بتساوي الباور تايمز التايم بتاعك، واحنا المفروض نكون عارفين ان الباور اليونت بتاعتها بتكون بالواتس، والتايم الاس اي يونت بتاعتها دايما تكون بالسكند. فلما اضرب الوات دي المفروض كي كابيتال سوري دبليو كابيتال تايمز التايم which is in seconds يطلع لي الانرجي in جولز. دي الاس اي يونتس بتاعتنا يا جماعه. ولكن مش دايما الاس اي يونتس بتستخدم في الحياه العامه، يعني المهندسين عامه بيستخدموا يونت تانية، ومحصلين النور بيستخدموا يونت تانية غير الجولز للتعبير عن الانرجي، وبالذات الانرجي بتاعه الكهرباء. بدل ما يستخدموا وات دايما بيستخدموا الكيلو وات، وبدل ما يستخدموا السكندز بيستخدموا الاورز. فاليونت بتاعتنا لما ممكن نكومباين ات توجذر هتبقى عباره عن كيلو وات تايمز اور، كيلو وات اور. ليه بيستخدموها؟ لان دايما احنا الباور اللي بنستخدمها دايما بتبقى رقم كبير، كيلو يعني 1000. فاليونت بتاعتنا دايما بتبقى in terms of kilowatts not watts، لان احنا دايما بنستخدم في الشهر مثلا نستخدم كام كيلو وات. التلفزيون والحاجات دي كلها بتشتغل مع بعض بتستهلك كذا ألف وات، مش بتستهلك عدد بسيط من الواتس. فدايما الاسهل ان احنا نعبر عليها ان انا استخدمت 5 كيلو وات احسن ما اقول ان انا استخدمت 5000 كيلو وات. فهي بتبقى اسهل ان احنا نستخدم الكيلو وات بالنسبه للباور. ودايما الاستهلاك بتاعنا بيبقى الوقت بتاعه in terms of hours. يعني انا مثلا اقول لك انا شغال تلفزيون لمده 3 ساعات، فشغلت تلفزيون الشهر ده لمده 50 ساعه، لمدة الشهر كله 50 ساعة. فمش هقعد اقول انا استخدمته لمدة 30,600 ثانية، لان الاس اي يونت ثانية، ولكن الاسهل ان احنا نقول ان هي بالاورز. فساعتها اليونت هتبقى اسهل، بدل ما اقول واتس تايم سكندز تطلع لي جولز، وطبعا الرقم بالجولز هيبقى رقم كبير جدا لان الواتس رقم كبير والسكندز هيبقى رقم كبير جدا. الاسهل ان انا اخليها بالكيلو وات، والتايم بدل ما اخليه بالسكند اخليه بالاورز. فهو جاي بيقول لك في السؤال ده ان انا استخدمت الهيتر لمدة ساعتين ونص، تمام، والباور بتاعتي كانت 3. فانا معنى كده ان انا الانرجي اللي انا استخدمتها هتكون ان انا الباور بتاعتي 3، واهم حاجة اكتب جنبيها اليونت كيلو وات، والتايم اللي انا استخدمته كان عبارة عن ساعتين ونص يعني 2.5 hours. فانا بجمع اليونتس بتاعتي اللي هي الكيلو واتس والاورز مع بعض، فيفضل عندي على الناحيه اليمين كيلو وات اور، وهضرب الثلاثه في الاثنين ونص اللي هي بتساوي 7.5 كيلو وات اور. فدي كميه الانرجي اللي استخدمها. فالانرجي اللي استخدمها 7.5 كيلو وات اور. بيقول لك ان في ال7.5 كيلو وات اور دول استخدم فيهم 120 سنت. فانا ممكن اعمل الريليشن دي، ممكن اقول ان ال7.5 كيلو وات اور كلفتني 120 سنت. طيب هو بيسألك سعر ال1 كيلو وات اور كام؟ يعني انا هنا هكتب سعر ال1 كيلو وات اور هيكون كام. فساعتها بعمل كروس مالتيبليكيشن، بضرب ال1 في ال 120 divided by ال 7.5 كيلو وات. فساعتها الاماونت اللي انا بدفعها الكوست يعني هيساوي 1 كيلو وات تايمز 120 سنت على 7.5 كيلو وات. فالرقم اللي هيطلع لي هيكون 16 سنت. فده سعر ال 1 كيلو وات اور بتاعتي. question number 32 هو شبه الكويستشنز اللي احنا كنا بنحلها قبل كده اللي هي ليها علاقة بالإلكتريسيتي، بس السؤال ده مختلف شوية. ان انا عندي هنا ان السورس بتاعي مش زي السورسز اللي احنا كنا دايما بنستخدمها. في المسائل اللي فاتت كلها كان السورس بتاعي كان عبارة عن باتري،
الباتري كانت عباره عن شرطتين، واحده شرطه كبيره وشرطه صغيره، واحده بوزيتيف وواحده نيجاتيف. في الحاله اللي بنتكلم عليها هنا دلوقتي احنا بنتكلم على AC current اللي هو جاي من المينز الكتريسيتي. المينز الكتريسيتي معناها اللي هي جايه من محطات الكهرباء اللي بتعملها الحكومه بتاعه كل دوله للبيوت اللي موجوده فيها. فاحنا مثلا في مصر دايما انت بتلاقي عندك حاجه اسمها الفيشه، وفي حاجه عندك البطاريه بتستخدمها عشان تشغل بيها حاجه مؤقتا بتطلع دي سي كارنت. ولكن الفيش ما بتطلعش دي سي كارنت. الفيش اللي موجوده في البيوت بتطلع، اللي هي بتاخد الفيشه من الحيطه يعني، بتطلع حاجه اسمها alternating current، لان هو بيبقى جاي من جنريتورز بتلف، فبتطلع AC current بيقلب الساين بتاعته بوزيتيف ونيجاتيف كل ثانيه 50 مره، لان الفريكونسي بتاعه الالكتريسيتي في مصر بتبقى 50 هرتز. دي معناها ان الكرنت بيتقلب بوزيتيف ونيجاتيف 50 مره في الثانيه. الحاله اللي عندنا هنا دي ان انا بيبقى عندي دايما الفيشه فيها تو بورتس. البورت الاولاني بيبقى طالع منه اللايف واير. اللايف واير ده اللي هو الواير الحي اللي بيبقى متوصل للفيوز، بحيث ان انا لو الكهرباء بقت عاليه قوي الفيوز ده بيسيح فما يحرقش اللود بتاعي اللي هو الابليونس اللي هنا دي. فانا مثلا هنا اللود بتاعي هو بيتكلم ان انا عندي لايتنج سيركت، وبيسال على السويتش ان هو دايما بيبقى بليست في اللايف واير، وبيسال ليه بيكون بليست في اللايف واير. طبعا السيركت دي لازم نكون حافظينها. زي ما احنا شايفين انا اول حاجه بيبقى عندي اسمها لايف واير اللي هو البورت اللي شايل كل الفولت بتاعي. يعني انا مثلا الفولت في مصر 220 فولت. 220 فولت بيبقى فيه بوزيتيف وفيه نيجاتيف. البوزيتيف 220 والنيجاتيف زيرو بالنسبه لل 220. فالنيوترال واير شايل زيرو، اللايف واير شايل كل ال 220 فولت. عشان كده خطر جدا ان واحد يمسك اللايف واير بايده، ان هو ممكن يتكهرب وممكن يحصل له الكتريكيوشن ويموت بسببها. فانا عندي اللايف واير هنا ده هو اللي شايل الكرنت كله، واللايف واير ده بيبقى كونكتد للفيوز وكونكتد في نفس الوقت للسويتش، والسويتش كونكتد لللود. اللود ده اللي هو الحمل. فمثلا في الكيس بتاعتنا احنا خلينا نتكلم ان هي اللمبه، ان هو بيسأل على لايتنينج سيركت. اللمبه دي بتكون متوصله بالسويتش اللي انت بتتحكم فيه ان انت بتقفل فيه اللمبه وبتولعها تاني. فالسويتش ده طول ما هو مفتوح يبقى مفيش كارنت هيمشي، لان الاير از ريزيستنس او انسوليشن، فالكارنت مش هيعدي. اول ما اقفل السويتش ده بيقفل، فالكارنت بيمشي في اللود يولع اللمبه ويعدي، يرجع تاني في النيوترال ويرجع تاني للنيوترال بورت اللي كانت عندي، واللايف واير بيفضل مكمل الكارنت بتاعي. فالسؤال هنا بيقول لك السويتش دايما محطوط عند اللايف واير، وبيسألك ليه. فهو الإجابة عندي نمبر 1 مثلا بيقول إن اللامب in the circuit can be isolated from the supply. الإجابة صح، لأن أنا لما أفتح السويتش هنا أنا بأيسوليت اللود ده من السبلاي، فطالما ايسوليتد مفيش كارنت هيمشي فيه، فاللمبة هتفضل مقفولة. فالإجابة الأولانية صح. بس تعالوا نقرا الإجابات اللي بعد كده. بيقول لك إن الفيوز بيبقى محطوط في النيوترال واير. الإجابة لأ، الفيوز دايما بيكون محطوط في اللايف واير، عشان لو حصل إن الكارنت اللي عندي طلع بزيادة قوي ممكن يحرق اللمبة، بدل ما اللمبة تتحرق الفيوز هو إيه اللي يتحرق. ودي كمان بتبقى موجوده اكتر في التكييفات والكلام ده والثلاجات وكده، عشان ما يحرقش التكييف او الثلاجه. الحاجات دي غاليه، فبنحط فيوز وبعد كده الفيوز بيسيح فبنغيره بفيوز تاني لو الكرنت كان عالي جدا. طيب نشوف الاجابه الثالثه، واحنا متوقعين ان هي تكون غلط لان احنا عارفين ان الاجابه الصح هي ايه. بيقول لك the switch does not work in the neutral wire. الاجابه لا، السويتش كان work in the neutral wire، بس احنا بنحطه في اللايف واير عشان نتحكم في اللود. الإجابة رقم دي بتقول إن too much current flows in the earth. الإجابة برضو لأ، دي ملهاش علاقة بالسؤال أساسا. هو في حاجة اسمها الجراوند. الجراوند ده بيبقى متوصل لللود، بحيث إن لو في extra current طلع على اللود، الجراوند ياخد الإكسترا current ده ويوديه للإيرث، بحيث إن محدش يتكهرب لو مسك الإكسترا تشارجز أو الستريت تشارجز اللي بتكون في الميتال سيرفيس بتاع الثلاجة أو بتاع الغسالة. فالأنسر بتاعتنا الصح هتكون A. Question number 33 بيقول إن أنا عندي a wire is placed in the magnetic field between the poles of a magnet as shown. المagnetic field أنا رسمه هنا بالأحمر، ده بنديله دايما السيمبل B. بيبقى طالع من النورث بول للساوث بول، فده اتجاه المagnetic field بتاعي. وبيقول لك إن أنا حاطط ما بين two poles دول wire. الواير ده ماشي فيه current، فهنا في current I ماشي في الواير بتاعي في الاتجاه ده. دايما لو انا عندي واير ماشي فيه moving charges وسط magnetic field، الموفينج charges دي بيحصل عليها force. انا عندي الكارنت احنا عارفين ان هو عباره عن charges بتتحرك جوه الواير، فالمفروض ان هيحصل عليها force. اتجاه الفورس ده بيبقى بنعرفه من اتجاه الاي كروس البي.
وبنستخدم الرايت هاند رول عشان نعرف اتجاه الفورس على الواير ده، واتجاه الفورس على الواير ده هيكون جوه البيج اللي جوه. فهنا هو مش بيسألك على اتجاه الفورس، هو بيقول لك ايه اللي ممكن اعمله عشان ازود السايز اوف ذس فورس اللي على التشارجز اللي جوه الواير ده. فاول حاجه بيقول لك reverse both the direction of the current and the poles of the magnet. لو احنا عملنا كده احنا بنغير اتجاه الفورسز، وفي الحاله دي احنا لو غيرنا اتجاه الكرنت يبقى الفورس هتغير اتجاهها، بدل ما هي جوه الصفحه تبقى بره الصفحه. وهنا كمان بيقول لك ان غيرت الاتجاه بتاع البولز، فانا عملت تغيير مرتين، ففي الاخر هيرجع عندي نفس الاتجاه. وهو مش بيسال على الاتجاه، هو بيسال على الماجنتيود بتاع الفورس، السايز بتاع الفورس نفسها. بيقول لك reverse just the direction of the current. الاجابه برضو لا، احنا بنغير الدايركشن فبيغير direction of the force. بيقول لك use stronger magnet. دي اجابه صحيحه، لان هي الفورس بيعتمد على المagnetic فيلد وعلى الكرنت، فلو واحده منهم زادت الفورس هتزيد، ولو اللينث اوف ذا واير كمان زاد الفورس كمان هتزيد. فالاجابه سي صح. بيقول لك use a thicker wire with the same current. الاجابه لا، لان ما بيعتمدش على الثيكنس، هو بيعتمد على اللينث، فلو كان غير اللينث كنت اقول لك الفورس هتتغير. لكن الاجابه الصح هي سي. Question number 34 بيقول إن أنا عندي a 12 volt lamp glows at a normal brightness when connected to a secondary coil of a mains transformer. The mains voltage is 240 volt. طيب أول حاجة لازم نعرف يعني إيه transformer. الترانسفورمر ده حاجة عبارة عن two coils, a primary coil and a secondary coil. أنا عندي دايما أي حاجة بشغلها بتكون متوصلة للترانسفورمر، دايما بنقول عليها بالدرجة لما بتكون متوصل للترانس. الفولت اللي بيبقى طالع دايما من المينز اللي هو جاي من الحكومه، يعني اللي هو بيبقى متوصل عندنا في الفيش بتاعت البيوت، بيكون 220 فولت. في انجلترا عشان الامتحانات بتاعتنا من انجلترا كامبريدج بيبقى عندي 240 فولت. ف 240 فولت دي اللي بتبقى جايه من المينز، ودي بيبقى جايه منها البرايمري كويل بتاعي، بتبقى متوصله للبرايمري كويل بتاع الترانسفورمر. فالبرايمري كويل ده عباره عن كويلز كتيره، والسكندري كويل عباره عن كويلز قليله. فالترانسفورمر ده بينقل الفولت من الكويل الكبير للكويل الصغير بنفس الريشيو، فالفولت بتقل بنفس الريشيو من 200 من ال 240 فولت للفولت الصغير، لان انا لو وصلت 240 فولت على اللمبه هتفرقع. فانا لو عايز فولت قليل لللمبه، فازاي هقلل الفولت ال 220 او ال 240 فولت ده؟ ان انا بوصلها لترانسفورمر، والترانسفورمر ده لازم يبقى الريشيو بتاعت الكويل سكندري للبرايمري نفس الريشيو اللي انا عايز اعملها بالنسبه للفولتجز. فانا عندي هنا النمبر اوف كويلز في البرايمري كويل اللي هي ممكن اسميها N1 على النمبر اوف كويلز او التيرنز بتاعت الكويل اللي في السكندري كويل، هتبقى هي نفس الريشيو بتاعت الفولتج اللي في البرايمري كويل للفولتج اللي انا عايزها في السكندري كويل. فانا لو عايز الفولت هنا قليل فلازم اقلل عدد التيرنز هنا قوي، يا اما ازود عدد التيرنز هنا قوي بحيث ان الريشيو تكون كبيره، فالعمليه تقليل الفولت تكون كبيره. فهو بيقول لك ان الترانسفورمر ده عنده 100% efficiency، يعني مفيش لوس في الفولت. الفولت اللي هياخده هنا هو اللي هيبقى هنا، الريشيو هتبقى هي مفيش لوسز. وبيقول لك ان البرايمري كويل عنده 200 تيرن، فبيقول لك هاو ماني تيرنز لازم تكون موجوده في السكندري كويل بحيث ان انا الفولت عند السكندري كويل تكون 12 فولت. احنا عارفين ان الريشيو هنا لازم تبقى قد الريشيو هنا. انا عايز اجيب يعني N2 which is the number of turns of the secondary coil. فانا عارف هنا ان N1 divided by N2، ان الريشيو بتاعت البرايمري كويل للسكندري كويل لازم تساوي الريشيو بتاعت الفولتجز V1 على V2. انا معايا V1 ب 240، معايا V2 ب 12 فولتس، N1 عندي ب 200 فولتس. الانون الوحيد عندي هو ال N2 number of turns on the secondary coil. فكل اللي هعمله ان انا احل حاجه زي كده which is really simple math. كل اللي هعمله ان انا او flip both sides، فانا هخلي N2 على N1 بتساوي V2 over V1. فانا I flipped this side, I will flip the other side. لازم الحاجه اللي اعملها الناحيه الشمال لازم اعملها هي على الناحيه اليمين. Then I'm gonna divide both sides by N2 by N1 sorry، عشان انا عايز اخلص من N1 دي. فهيبقى عندي ال N2 بتساوي V2 over V1، كل ده مضروب في N1. عندي ال V2 ب 12 فولت، هعوض ال V1 ب 240 وبعد كده اضرب في N1 which is 200، هيطلع لي الانسر في الاخر بتساوي 10. فالانسر بتاعتي هتكون الاجابة A. Next question number 35 says which row shows how the electrical energy produced by a power station is transmitted to the distant towns. طبعا احنا عارفين ان لما بنبقى بالذات في الطرق السريعه بنشوف الباور ترانسميشن لاينز، ان انا بيبقى عندي زي ابراج كده وماشي فيها
الباور ترانسميشن لاينز بتاعت اللي بيمشي فيها الكهرباء، اللي بتوصل من السد العالي مثلا لحد البيوت اللي هي مصادر الطاقة بتاعتنا، اللي هي الباور ستيشنز، لحد البيوت بتاعتنا. فالكرنت لازم يمشي في الوايرز دي. طبعا الكرنت عشان يمشي في الوايرز دي لازم يكون ليه فاليوز صغيرة جدا، لان لو الكرنت اللي ماشي هنا كبير اللوسز هتكون كبيره جدا، ان انا عندي اللوسز في الوايرز بسبب الريزيستنس بتضيع از هيت لوسز. فعشان نقلل الهيت لوسز او الانرجي لوسز اللي في الوايرز دي اللي هي بتمشي في مسافات طويله جدا، لازم نحاول ان احنا نقلل الكرنت على قد ما نقدر. عشان كده بنوصل الوايرز دي لترانسفورمرز. الترانسفورمرز دي الرول بتاعها ان هي تعلي الفولتج عالي جدا جدا جدا، بحيث ان الكرنت يكون قليل جدا جدا جدا. فبيبقى عندي دايما الفولتج فيري هاي فولتج. ونوع الكرنت دايما بيكون اي سي كرنت، زي ما اتعلمنا ان المينز فولتج بيكون جاي از ان اي سي كرنت نوت ا دي سي كرنت، لان الدي سي كرنت بيبقى جاي من البطاريه، وطبعا البطاريه مش هتشغل تاونز وسيتيز، لا احنا بنستخدم alternating كرنت جاي من مولدات الكهرباء. فليه بنعلي الفولت؟ عشان الكرنت يكون قليل. وليه لما اعلي الفولت الكرنت بيقل؟ لان انا بيبقى عندي جاي باور معينه، والالكتريكال باور بتساوي الفولت في الكرنت. فعشان الباور تفضل كونستنت دايما، لو انا زودت الفولت الكرنت بيقل، فبيسيب الباور كونستنت. فور اكزامبل لو الباور مثلا عندي بيساوي 10 واتس، والفولت مثلا او الكرنت عندي كبير شويه 5 امبيرز، فساعتها الفولت لازم يكون 2، لان 2 في 5 بيديني 10. طب انا عايز اقلل الكرنت، فكل اللي هعمله هخلي الكرنت مثلا ب 1 بدل 5، فساعتها لازم الفولت يكون ب 10 عشان الباور يفضل دايما 10 واتس. Next question number 36 بيقول the diagram shows a trace of an oscilloscope screen. oscilloscope ده بنستخدمه ان احنا نشوف اي نوع من انواع الويفز. وبيقول لك ان the first peak occurs when a pulse of sound is emitted. فانا عندي الاوسيلوسكوب ده متوصل لكهرباء، لما مثلا بطلع pulse of sound بيطلع عندي بيك زي voltage بيك كده، وبعد كده في ريسبتور بيستقبل الايكو اللي جاي بعد ما الساوند بيكون produced. فانا بطلع ساوند ويف بتخبط في الحيطه and then it goes back to the receiver او الساوند سنسور بتاعي، فبيطلع لي بيك تانية اللي هي بيكون حس بيه الايكو يكون رجع تاني بعد ما يكون خبط طبعا في الوال. فهو بيقول لك the trace moves across the screen بتاخد وقت 24 ملي سكندز. يعني التريس دي كلها اللي هم ال 8 سنتيمتر دي كلها بتمشي في السكرين بسرعة 24 ملي سكند، يعني بتاخد وقت بس 24 ملي سكند، وبيكون الديستنس اللي مشيتها دي 8 سنتيمتر. دي سرعة الويفز اللي في السكرين عامة، دي سرعة السكرين. والمسافة ما بين البيك الأولاني والبيك التاني اللي هو البيك بتاع البولس اللي طلع ودايما بيكون كبير، والبيك بتاع الإيكو اللي جه 3 سنتيمتر. زي ما انتم شايفين البيك اللي received by the echo بيكون قليل، لأن في طبعا sound waves بعد ما بتخبط في الوول بيبقى lost a lot of its energy، فاللي بيبقى راجع بيبقى some of the small energy. دايما الإيكو بيكون صوتي واطي اللي بيبقى راجع تاني للريسبتور، عشان كده البيك بتاعه صغير. هو عايز يعرف how long does it take for the sound to travel to the wall. هو واخد وقت قد ايه عشان يوصل للوال. فانا مثلا عندي السنسور البولس طلعت من هنا راحت خبطت في الوال وبعد كده رجعت تاني. هو بيقول لك ان ال 8 سنتيمتر دي بتمشي بسرعة 24 ملي سكند، يعني دي التايم اللي بياخده ال 8 سنتيمتر دي عشان تعدي 24 ملي سكند. انا كاتبها هنا متر بير سكند، فحد طبعا لو عمل كده دي حاجه كبيره جدا غلط، لان هي متر بير سكند دي معناها سرعه، هنا دي ملي سكند which is time، ملي which is 10 to the power minus 3. ده الرقم ده معناها 10 to the power minus 3، الملي is 10 to the power minus 3 بغض النظر. فالسرعه اللي بيمشي بيها is 24 ملي سكند. طب المسافه ما بين البيك الاولاني والبيك التاني قد ايه؟ المسافه كانت 3 سنتيمتر. تمام. طيب يعني 3 سنتيمتر دول خدوا وقت قد ايه؟ كل اللي هنعمله هنعمل كروس مالتيبليكيشن، هنضرب ال3 في ال 24 ونقسمها على ال8. فال3 في ال 24 divided by 8 this will give you 9 milli seconds. وده الوقت اللي خده الايكو عشان يروح من البولس emission يوصل للوال and then يرجع تاني للسنسور تاني.
فالوقت اللي بياخده طبعا هيكون نص الوقت اللي خده عشان يروح ويرجع. الوقت اللي خده عشان بس يوصل للوال هيكون نص الوقت اللي خده عشان يروح ويرجع، لان هو هنا ضربنا المسافه في 2. فالوقت اللي خده هو اللي بيسأل اللي هو عشان بس يروح من البروديوسر للوال هيكون طبعا نص ال9 ملي سكند which is 4.5. فالاجابه بتاعتنا هتكون 4.5. The next question says أنا عندي a diagram that shows a nuclear reaction. Nuclear reaction معناها إيه؟ إن أنا بيحصل عندي two particles بيتجمعوا مع بعض and then they بيحصل نوع من أنواع الفيجن. fission يعني they break apart وبيطلع في الآخر some beta or gamma particles or alpha particles أو neutrons وهكذا. فاللي عندي هنا ان انا حصل في الاول فيوجن and then بيحصل فيجن. الفيوجن بيحصل ان هما التو بارتكلز بيتجمعوا مع بعض and then بسبب الريبولشن ما بين البارتكلز فبيتفرقوا تاني عن بعض وبيطلعوا other types of particles. فهو بيقول لك هنا ان الشيدد بارتكلز دي اللي هي الرمادي دي uncharged، واحنا المفروض نكون عارفين ان الانشارج بارتكل اللي هي النيوترال بارتكلز هم بنسميهم النيوترونز، والحاجات البوزيتيف تشارج دي بنسميها البروتونز. واحنا عارفين ان الستراكشر اوف ان اتوم عباره عن نيوكليوس. النيوكليوس بيكون جواها بروتونز ونيوترونز وبيكون براها شويه الكترونز، ولازم يكون عدد الالكترونز دي قد عدد البروتونز اللي موجوده جوه النيوكليوس. فهو بيقول لك what are the products shown in this reaction اللي انت شايفه قدامك. انا شايف هنا charged particle ده البرودكتس اللي على اليمين، uncharged particle لونها رمادي، فuncharged يبقى المفروض ان هي نيوترون. وشايف هنا شويه بروتونز مع نيوترونز، وانا عارف ان النيوكليوس بتتكون من بروتونز ونيوترونز، فتقريبا دي نيوكليوس بتاعت some element ودي نيوترون. فاللي انا شايفه هنا عندي الانسرز اللي موجوده ان انا عندي هيليوم اتوم ونيوترون. هل هي دي الاجابه الصح؟ انا عندي نيوترون فعلا، بس هل اللي عندي هنا ده اتوم؟ الاجابه لا. الاتوم بيكون فيها نيوكليوس which is عباره عن بروتونز ونيوترونز مع الكترونز، بس هنا مش باين ان في الكترونز. فالاجابه الاولانيه غلط، وبالتالي الاجابه الثانيه غلط. الاجابه الثالثه هي الصح رقم سي، بتقول ان انا بيطلع عندي هيليوم نيوكليوس. ايوه في نيوكليوس هنا عباره عن بوزيتيف بروتونز ونيوترال نيوترونز، وعندي نيوترون تاني لوحده، فهي دي الاجابه الصح. دي مش هيليوم اتوم. ليه مش هيليوم اتوم؟ عشان مفيش الكترونز. لو في الكترونز هنقدر نقول ان دي اتوم مش نيوكليوس، فالاجابه بتاعتنا هتكون سي. Next question بيقول لك the results of the alpha particle scattering experiment gave evidence for which of the following. ده سؤال المفروض نكون احنا somewhat حافظينه، او الاحسن نكون حافظينه وفاهمينه. الالفا بارتيكل سكاترينج اكسبيرمنت اللي هو استخدموا فيها الجولد فويل وطلعوا الفا بارتيكل، والالفا بارتيكل عباره بالمناسبه عن هيليوم نيوكليوس اللي احنا شفناها في السؤال اللي قبليها. فكانت الالفا بارتيكلز دي بتعدي بتخبط في شويه حاجات وتعمل باونسنج باك، وساعات كانت بتعدي وما بتعملش باونسنج، وساعات كانت بتعمل ديفييشنز. فدي عرفتنا ان انا عندي جوه هنا اتومز، والاتومز عباره عن نيوكليوس، وبعيد قوي عن النيوكليوس دي some electrons. اوكي، فعشان كده الالفا بارتيكلز عرفت تعدي لما عدت ما بين النيوكليوس والالكترونز، وحصل لها ديفييشن بسبب البوزيتيفلي تشارج نيوكليوس، وساعات كانت بتخبط في النيوكليوس نفسها وتعمل باونسنج باك. فالريزلت بتاعت الاكسبيرمنت دي عرفتنا ان الاتوم عباره عن نيوكليوس، والنيوكليوس دي حواليها الكترونز بعيده عن النيوكليوس. فالاجابه بتاعتنا هتكون دي، لان هي عرفتنا the nuclear atom. السؤال اللي بعد كده تكملة، او هو انا جاوبت في السؤال اللي قبليه. بيقول لك what does the alpha radiation given off by radioactive nucleus consists of. الالفا راديشن يا جماعه عباره عن هيليوم نيوكليوس، عباره عن 2 بروتونز و 2 نيوترونز. فالاجابه على طول دايركتلي هتكون بي. دي حاجه لازم نكون حافظينها كويس جدا. Last question في الامتحان بيقول ان انا عندي one nucleus of uranium isotope contains 238 nucleons of which 146 are neutrons. Which is the nucleus of another isotope of uranium. طيب لازم نكون فاهمين يعني ايه الاول نيوكليون. النيوكليونز هم البروتونز او النيوترونز. اي حاجه جوه النيوكليوس بنسميها نيوكليون. فانا عندي هنا لو رسمت نيوكليوس جواها بوزيتيف بروتونز ونيوترونز هرسمها از دوائر كده.
عدد الحاجات اللي جوه النيوكليوس كلها اللي هي النيوكليونز عددهم في اليورانيوم ايزوتوب is 238. بيقول لك منهم شويه نيوترونز، هي بيتكونوا من نيوترونز وبروتونز. شويه النيوترونز دول are 146 وبالتالي شويه البروتونز هيكون 238 minus 146 which is 92. اللي بيحدد نوع الاليمنت اذا كان يورانيوم اذا كان هيليوم اذا كان ارجون اذا كان اي نوع هو عدد البروتونز. ده اهم حاجه. ممكن يكون عندي another uranium عندها different number of nucleons بس لازم يكون عندها the same number of protons. يعني لو انا عندي ممكن يبقى عندي ايزوتوب تاني جواه نفس عدد البروتونز بس عدد كبير جدا من النيوترونز، فممكن يكون اي رقم مختلف، ولكن لازم يكون عدد البروتونز طالما اسمه يورانيوم لازم يكون عنده نفس عدد البروتونز. طالما نفس الاسم يبقى لازم يكون عنده نفس عدد البروتونز بغض النظر عن عدد النيوترونز. عدد النيوترونز ممكن يكون مختلف تماما، ممكن يكون 143 ممكن يكون 148 ايا كان. فبيسألك هنا اني اوبشن من دول بيكون بيعبر عن النيوكليوس اوف another uranium. فاحنا عندنا هنا في السؤال ده ان انا عندي 238 نيوكليونز و146 منهم نيوترونز، يبقى الباقي لازم يكون 92. اي ايزوتوب تاني عشان يكون يورانيوم لازم يكون برضو عنده 92 بروتونز. فهو بيقول لك هنا الكيس الاولانيه ان النيوكليونز اللي موجوده في النيوكليوس بتاعه الايزوتوب بتاع اليورانيوم is 235 والعدد النيوترونز 143. عشان اعرف عدد البروتونز اللي جوه كام لازم انقص عدد النيوكليونز من عدد النيوترونز عشان اشوف عدد البروتونز كام. في الحاله الاولانيه هيكون 92 which is the same case as الموجودة في السؤال، فالانسر على طول هتكون ايه. لو جربت الحالة دي 237 minus 147 مش هتطلع 92، ونفس الكلام في اللي بعد كده ونفس الكلام في اللي بعد كده. جربهم بالكالكوليتر هتلاقي دايما ان عدد البروتونز مش 92، فطالما مش 92 يبقى ده على طول other element than uranium. لكن 92 يبقى هو uranium عنده different number of neutrons صحيح، فعشان كده بنسميه ايسوتوب. فايسوتوب يبقى بيكون نفس الاليمنت بس عنده different number of neutrons. وبإجابة السؤال ده سؤال رقم 14 نكون خلصنا تماما part 3، وهنكون برضو خلصنا معاها paper 1 لامتحان نوفمبر 2018. If you missed the parts الأولانيين 1 or 2 you can find the link below في description. click on the links هيبعتك تاني ل part 1 اللي حلينا فيه المسائل الأولانية و part 2 اللي حلينا فيها المسائل التانية. تاني هقول لكم leave your comments تحت. If you want to ask any question you can ask and I will reply to you. If you want to email me personally you will find the email برضو في ال description. I will wait for your ideas for more videos and thank you very much for watching.